عليكم البنات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو vous allez très bien. صراحه هاد الفيديو يقدو يشوفوها حتى الدراري. ديكو غنقول لكم السلام عليكم. اللي باقي ما تابونا جيسبر يتابونا ويضغط على الجرس كوم صا هكا يوصلوا جديد. اليوم جيتكم بين فيديو اللي غادي يبغيوها الناس اللي غادي يتزوجوا و ان مارياج فرانكو ماروكان، يعني ولد ولا بنت غيتزوجوا بنصراني ولا نصرانيه وباغيين يجيو لفرنسا. دوكو غادي نحاول ما نديرش لكم كل شيء في فيديو وحده، سينو فريمون غادي طويله. دوكو غنحاول ندير كل حاجه في اون فيديو، كل بروسيدور في اون فيديو، هكا ما داكشي ما يطولش عليكم. وديجا راه بروسيدور وحده في اون فيديو غتكون طويله. غنحاول نهضر في ان كا، يعني باش ما نتلفش نبقى نقول هو ولا هي ولا هذا. دوكو غنعطي اكزامبل ديال بحالي، يعني ديال بنت تزوجات بواحد عايش فرنسا وغتبدا لا بروسيدور. اول مرحله هي سي سي ام، اول ايتاب pour mariage franco-marocain. CCM. شنو هو CCM؟ CCM c'est certificat de capacité de mariage. هما كيختصروا في هاد ثلاثه ديال الحروف CCM. وبعدا واحد النقطه اللي غنبداو بها باش زعما تكونوا عارفين ان طول هاد لي زيتاب وهاد لا بروسيدور اللي غتكون كاع لي بابي خصهم يكونوا مترجمين بالفرنسي، يعني هادي ولا بد منها. وبالنسبه اللي يمكن لكم لي بابي تاخذوهم زعما يمكن لكم ديجا تاخذوهم اون فرونسي، يعني بلا ما تعذبوا راسكم تعاودوا تخسروا الفلوس وتعاودوا ترجموهم، بحال لاكت دو نيسانس يمكن لكم تطلبوا في المقاطعه بالفرنسي نيشان من الاول. جو بونس هادي شهاده السكنه ما عرفتش صراحه، ما بقيتش عاقله واش يمكن لكم حتى هي تاخذوها بالفرنسي ولا لا. المهم الوراق اللي في المقاطعه يمكن لكم تاخذوهم بالفرنسي، سي با لا بين تعاودوا ترجموهم، حيت باش تعاودوا ترجموهم تخلصوا عليهم. وواحد عاوتاني النقطه، كاع لي بابي اللي غترجموهم اوبليجي خصهم يترجموا عند ان ترادكتور اللي محلف، اللي ان ترادكتور اللي معترف به، يعني دو بريفيرونس. تاكدوا قبل ما تمشيو ترجموا وراقكم في الاخر ما يقبلوهمش. دوكو فوالا، انا راه كتبت كلشي في هذا الكتيب باش ما ننسى لكم حتى شي حاجه. دوكو غنحاول نحط لكم اوسي لي فوتو في لا فيديو باش تقدروا تفهموا. انا قررت ندير هاد لا فيديو حيتاش انا اوسي دزت من هاد ليطاب وما لقيتش اون فيديو في يوتيوب اللي تقد تفيدني ابار ان سيت سور انترنت اللي سميتو مهدي بلوغ. هذاك البنات انا قلت لكم هنهضر في انكا، يعني حتى الدراري الى هنا سمحوا لي دوكو البنات الدراري الا كنتو حايرين وما عارفينش كيفاش ديروا، سيروا المهدي بلوغ. مهدي بلوغ سي ان سيت سور جوجل، هو اللي غادي يوريكم كل شيء داير لي زيتاب اكسيتيرا. فوالا، يعني كي قلت لكم اول ايتاب غتكون في الزواج هي سي سي ام. بوغ الدراري اللي غيبغيو يتزوجوا بالبنات، البنات ماشي اوبليجي يسلموا، يعني ما دايرينش واحد في لا لوا اللي عندنا في المغرب ما مبزينش ماشي ما مبزينش ما دايرينش انها اوبليجي والزوج ما غيكونش الا ما كانش البنت مسلمه. هذا بوغ الكا ديال الدراري، يعني يمكن لكم تزوجوا يعني فرنساويه واخا تكون ما مسلماش. بوغ البنات لا، اوبليجي يكون راجل مسلم، اوبليجي وشهاده الاسلام وهادشي يعني كياخذ وقت. يعني دو بريفيرونس اول حاجه الا كان ما مسلمش، اول ايطاب منين يجي عندك المغرب اسلم، يعني تبداو بها قبل من سي سي ام، حيت ابري غيبداو مراحل واحده اخرى يقول لهم ديروها من الاول قبل ولا حتى الاخر وعاد تاخذ لكم وقت وهذا يعني من الاول احسن. ابري كل وحده تشوف شنو مناسبها، مي انا بور موا من الاول احسن يعني ديروها. بوغ شهاده الاسلام ما نقدرش نفيدكم حيت انا راجل اللي تزوجت به اللي كان جابني لهنا لفرنسا ما مسلم ديجا، يعني ما دزناش ما درناش هاد ليطاب هادي. دوكو بوغ شهاده الاسلام ابري سي سي ام. انا فاش درتو كان سون رونديفو،
دابا تبدل القانون ولا برونديفو. يعني قبل ما تجمعوا الوراق، ولا قبل ما تجمعوا الوراق وقبل ما تجي عندكم، ولا قبل ما يجي عندكم راجلكم للمغرب، خذوا رونديفو من الكونسولا ديال فرنسا اللي قريبه لكم. يعني بحال انا في الرباط عندنا كونسولا فرنسا كاينه في الرباط، غتعيطوا غتاخذوا رونديفو بور سي سي ام. دوكو بور لي بابي اللي غادي تحتاجوا كاينين دو فورمولير، انتي غتعمري واحد وهو غيعمر واحد، وكاين ثالث فورمولير اللي غتعمروه بجوجكم اون كومان. هادو غتيليشارجيوهم في السيت ديال مهدي بلوغ. غنحاول نحطهم لكم هنايا في تقدروا تشوفوهم، سينو غنسيروا المهدي بلوغ. ابري كاين لوراق اللي طالبين بوغ الراجل. طالبين هاد الفورمولير هذا يكون في الدوسي اللي غادي تعمروه فيه. ها نتوما نقدر نخليه لكم هنا، فيه فين تزاديتي البي، فين تزاديتي شو سميتك، شنو كنيتك، لا دات دو نيسانس، ليو دو نيسانس، البلاد فين عايش. هو فرنسا، مي كيطلبوا لادريس، تليفون، نيميرو، واش عندك الدراري. الا عندك الدراري فوالا كتقول لهم شحال ديال الدراري. الا مطلق فوالا كتقول لهم شنو. لو ميم كا بوغ المراه، يعني انت اللي غادي تجوجي انتي نفس الفورمولير غادي تعمريه بنفس الاسئله. فوالا هادو لي دو فورمولير اللي كل واحد غيعمرو بوحدو. وعاد كاين فورمولير واحد اخر اللي غيتعمر فين غادي تجوجو، شنو واش غيكون كونطرا د مارياج ولا لا، المهم اكسيتيرا. ابري بور الوراق اللي غادي تحتاجو غنبدا باش ما ننساش. غنبداو بالراجل بلاتي كوبي انتغرال. كوبي انتغرال تكون لوريجينال. كوبي انتغرال داك دو نيسانس غيطلبوا ليه لوريجينال. وبعدا واحد النقطه، كاع هاد لي بابي كلهم خصكم ديو الكونسولا ديال فرنسا ديو ليها لي زوريجينو، يعني الوراق لي زوريجينو. و اون ميم طون كل ورقه ديروا منها فوتوكوبي، حيت هما لي زوريجينو غيشوفوهم ولكن غياخذوا غير لي فوتوكوبي. يعني خص الوراق كلهم يكونوا لي زوريجينو. يعني كي قلت لكم هنا كوبي انتغرال غيطلبوا لكم ديال داك دو نيسانس. وكاع الورق بحال هكا اللي غتاخذوهم اما من لا ميري، راجلكم ياخذوهم من لا ميري ولا نتوما من المقاطعه، ما يفوتش عليهم ان ديلي دو 3 موا. يعني الا كان فايت عليهم 3 موا راه غير يرفضوا لكم الورقه. خصكم مثلا هذا عقد ازدياد في المقاطعه ايتو، المهم 3 موا، ما يكونش فوق من 3 موا. يعني فوالا كي قلت لكم. ابخي الى راجلكم اللي غيتزوج بكم، الراجل ديالكم اللي غيتزوج بكم كان ديجا مجوج ومطلق، غيبغيو ورقه دو ديفورس. سينو الا كانت مراته ميته غيطلبوا شهاده الوفاه. ابخي بروف ديال لا ناسيوناليتي، يعني ان راجل ديالكم عنده لا ناسيوناليتي. لا بروف ديالها ب لا كارت ديدونتيتي. عندكم ثلاثه الاختيارات، اما كارت ديدونتيتي، اما باسبور يعني هذا، ولا سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي. المهم الحاجه اللي سهله، انا بوغ مو الحاجه اللي سهله كارت ديدونتيتي، راه فيها كو راه فرونسي راه سي بون. فوالا. و غيحتاجوا عاوتاني هنا فوتوكوبي ديال لا بروميير باج ديال الباسبور، ديال لا بروميير باج ديال الباسبور. وغيحتاجوا فوتوكوبي ديال طابع الكاشي كوم كوا انه دخل للمغرب وخرج. يعني هذه واحد النقطه بعدا اللي مهمه، ما عندكمش الحق ديروا السي سي ام من اول مجيه ديال راجلكم المغرب، حيتاش كيرفضوها. خص راجلكم ديجا يكون داخل وخارج، يعني ديجا جا المغرب، حيت ما يمكنش من الدقه الاولى اول مره غادي يجي عندكم المغرب غديروا سي سي ام، ما يمكنش. يعني بالنسبه لهم كاين شي حاجه اللي ما هياش كيفاش واحد ما عمره ما شافها، ما عمره ما جا المغرب وغيتزوجوا. يعني اوبليجي قبل ما تبداو هذه المرحله خصو الراجل ديالكم يكون داخل وخارج المغرب.
يعني يجي مره قبل حتى المره الثانيه عاد عندكم الحق ديروا سي سي ام باش يكون عنده الطابع ديال الدخول والخروج، شحال من مره جا للمغرب وشحال جلس شحال هذا. المهم كيطلبوا هما غير لي فوتوكوبي ديال لاباج ديال لي كاش اللي فيها لي كاشي وقتاش دخل وقتاش خرج. فوالا غيطلبوا هادي لونطري اي سورتي صافي و بريزونتي لوريجينال قلتها لكم في الاول، يعني لي باسبور من الاول يعني طالبين لي زوريجينو، يعني باسبورات حطيو لهم و ابار لي فوتوكوبي. ابري بروف دو ريسيدونس غيطلبوا لكم اما فاكتور ديال الالكتريسيتي ولا كيتونس دو لوايي. هادي هادشي هذا دابا هاد الوراق كلهم اللي قلت لكم بوغ راجلكم اللي في الخارج ماشي نتوما. غيطلبوا ليه وتكون حتى هي جديده ما فايتش عليها 3 موا. اما كيتونس دو لوايي ورقه وحده، اما كيتونس دو لوايي اللي هي الكرا، اما لا فاكتور ديليكتريسيتي وخصها تكون في سميتو بجوجهم يكونوا في سميتو. ابار الا كانوا ما سميتوش وساكن مع والديه ولا ساكن عند شي حد، ديك الساعات غيحتاج ان داك الشخص يدير ليه كوم كو انه ساكن عنده، وكيمشي لا ميري. غير دابا تلفات ليا سميتها، كيمشي لا ميري فوالا كيقول لهم فوالا راه جو سوسين كو فوالا راه هاد فلان ساكن عندي وهذا وهذا. تلفات ليا فريمون تلفات ليا سميتها. فوالا يعني هادو هما لي بابي لي hébergement سيرتيفيكا ديبرجمون. انا مثلا ما ساكنش ساكن عند شي حد، داك الشخص غيدير لي سيرتيفيكا ديبرجمون و بالورقه ديال الموضوع ديال داك الشخص. فوالا هادي ماشي مشكله البنات في الفتره ديال سي سي ام، ماشي مشكل يعني ماشي مشكل ان يدير انه مثلا الا كان باقي ديك الساعات ما خدا الدار ولا هذا ماشي مشكل غيقبلوها في سي سي ام. ابري ندوزو لك انتي انتي لي بابي اللي غيطلبوا لك داك الفورمولير بيان سور اللي قلت لكم عليه في الاول اللي غتعمروه. ابري غيطلبوا لك كوبي انتغرال ديال لاك دو نيسونس ديالك. كنقول لك احسن سيري خديه من المقاطعه ويكون ديجا فرونسي، يعني طلبيه بالفرنساويه باش ما تحتاجيش ترجميه وتا هو ما يكونش فايت عليه 3 موا. ابري فوتوكوبي ديال لا كارت ناسيونال ديالك وتكون ريكتو فيرسو. غيطلبوا لك فوتوكوبي ديال لا كارت ناسيونال ريكتو فيرسو. ابري سيرتيفيكا دو سيليبا شهاده العزوبه حتى هي ما يكونش فايت عليها 3 شهور وكدار في المقاطعه، ويمكن خص يكون شي 2 شهور ولا 3 صراحه ما عقلتش، يمكن 2 شهور. ابري الا كنتي ديجا مطلقه غتحتاجي ورقه ديال الطلاق وفوتوكوبي ديال لاك دو ديفورس ديالك وشهاده السكنه. شهاده السكنه حتى هي ما يكونش فايت عليها 3 شهور وتاخديها من المقاطعه بيان سور، وحسن تاخديها في فرنسا كي قلت لكم باش ما تحتاجوش ترجموا. هادو هما الوراق اللي غتحتاجوا. سي سي ام ما عندكمش البنات الحق نتوما تاخذوه، يعني راه الزواج راه ما غاديش تجوجوا في مره واحده، راه راجلكم خصو يجي ويرجع ويجي ويرجع يعني هذا سي سي ام ما عندكش الحق انت تاخديه، واخا يخرج ما عندكش الحق، خص راجلك لو كونجوان فرونسي هو اللي ياخذو، يعني هو اللي عنده الحق ياخذو وهو اللي كيصيفطوا ليه ميساج يقولوا ليه كوم كوا راه خرج. انت ما كيعلموكش، يعني كيصيفطوا ليه هو واخا تيكون فرنسا كيصيفطوا ليه ايميل وكيصيفطوا ليه ميساج في التليفون كوم كوا راه سي سي ام خرج وممكن لك تجي تاخذو. يعني انت واخا يصيفطك يقول لك سيري خديه راه ما عندكش الحق، هو اللي اوبليجي خصو هو اللي ياخذو. فوالا شحال الوقت كيستغرق هاد السي سي ام بوغ فرنساوي اللي عايش في المغرب؟ كيستغرق 3 سيمين و ابارتير كيديروا يعني تقد تخرج قبل تقد تخرج من بعد. بوغ لو كونجوان اللي ساكن في فرنسا كتستغرق 3 شهور 3 موا باش ديروا باش يخرج لكم. يقد يخرج قبل يقد يخرج من بعد، انا كان خرج لي قبل وخويا خرج ليه في 3 موا نيت، يعني داكشي كيبقى زهر، يقد يخرج لكم قبل يقد يخرج لكم من بعد نتوما وزهركم. والبنات اللي غيسولوا هاد ليطاب وي اوبليجي، حيت باش غتبغيو تمشيو عند العدول ما غاديش تجوجوا الا ما كانش هاد الورقه ديال السي سي ام، يعني حاجه اللي مهمه و اوبليجي ديروها. فوالا هادو هما
لي بابي اللي غادي تحتاجو. حاولت فريمون نعطيكم التفصيل باش ما تلفوش وهذا. فوالا كي قلت لكم 3 موا الراجل هو اللي عنده الحق ياخدها. نشوف واش نسيت لكم شي حاجه. صافي سون رونديفو كي قلت لكم في الكونسولا 3 سيمين كونجون. وغتقولوا لي شنو هو السي سي ام. السي سي ام هو ان اونتروتيان. ان اونتروتيان كتكوني جالسه انت وراجلك كيدخلوكم في الكونسولا وتيكون واحد ولا وحده كيديروا معكم ان اونتروتيان باش كيعرفوا هذا الزواج واش الزواج بصح ولا مارياج بلا. يعني كيسولوكم دي كيسيون اللي يقدو نتوما ما تفكروش كاع فيهم، ما يطيحوش في بالكم. انا غنقول لكم من تجربتي لي كيسيون اللي انا سولوني باش تكون عندكم اون ايدي. لي كيسيون اللي سولوني يعني كنا بجوج في البيرو. لي كيسيون هما كيديروا هاد لا بروسيدور باش فريمون يعرفوا ان الزواج واش بصح واش مارياج بلون اكسيتيرا. يعني من لي كيسيون اللي انا تسولوا ليا وكم سا نفيدكم باش تعرفوا راسكم. لي كيسيون اللي كيسولوا سولوني شنو سميت ماماه، شحال عنده د الخواتات، شحال عنده د الخوت. هادشي دابا نتوما جالسين بجوج وكيسولوا، يعني هو راه حداك وكيسولوك عليه. سولوني شحال شو سميت باباه، شو سميت ماماه، شحال د الخوت عنده، واش غنديروا العرس ولا ما غنديروهش، شنو النوع ديال العرس اللي غادي نديرو، واش تقليدي واش عاده، واش باغيين تولدوا، شحال ديال الدراري باغيين، شنو اخر. عاوتاني هو سولو فاش خدام، واخا راه الوراق قدام ما قدامها، فاش خدام كتدخل تقلب سوغ انترنت واش بصح ديك لا سوسيتي اكزيست او با. عاوتاني حتى هو كتسولو عليك واخا انت حداه، شحال عندنا من عام، فين تعرفتوا، فين تلاقيتوا، واش متاكد انها لابون، واش هذا لابون، واش متاكد ان الشخص المناسب، فين غادي تعيشوا، شنو المستقبل ديالكم، شنو باغيين ديروا، شنو نتي باغا ديري باش غتمشي لفرنسا اكسيتيرا اكسيتيرا. المهم كيسولوكم اسئله بحال هكا باش فريمون كيعرفوا الزواج واش بصح ولا مارياج بلون. انا صراحه سولوني هاد الاسئله، طحنا في سيده فريمون ظريفه، ويعني سولتنا اسئله اللي جاوبنا عليهم. فوالا عليها جو بونس كان خرج لينا قبل. فوالا هادو هما لي كيسيون اللي يقدروا يطيحوا ليكم واللي انا سولوني عليهم. وكيسولوك واش عندك شي حد في فرنسا، انا يعني لا بيرسون اللي هذا واش عندك شي حد في فرنسا واش هذا. المهم كيسولوا هكا دي كيسيون عليك عليه باش كيشوفوا فريمون واش مفاهمين واش عارفين بعضياتكم. صافي هادشي اللي بوغ سي سي ام. هكا كومون سا سباس، هكا لي زيتاب. نتمنى نكون فدتكم ونتمنى لا فيديو تعجبكم، والى عجبتكم خليوا لي دي لايك باش تشجعوني وتابوناو في لاشين. وان شاء الله بوغ لا بروسيدور الثانيه غنديرها لكم في فيديو واحده اخرى.